بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bon خاوتي، على كل حال هذه باطا تاع سينا، هي كيف كيف باليو سينا، تجي في الاينو، في التيبو، في بزاف، هما يتشابهوا، ما بغات كاع يتشابهوا، اللي فيهم ال sélecteur هذه تاع برا هكذا. Bon هذه تاع خونا تاع مراد taxieur، جابها فيها تحرحير، فيها صوالح، فيها كذا. راح نديمونطيوها ونشوفوا واش كاين هكذا. خاوتي على بركة الله، تابعونا غير بالعقل. رانا نحلو، حليت البولونات الفوقانيين هادو قاعد يسيريتهم. انا ديما نديسيري هكا باش ما نقتلش الوقت في الحلال هكذا، خاطش الوقت هذا راه يطلع لي فيديو، فيديو لا طلع كبير ما يتبارطاجاليش هكذا. خاوتي تابعونا غير بالعقل على بركة الله. هيا اقلب تشوف الباطا، اقلب الباطا تشوف. نزيد نوري لك بولونات راهم من تحت، نفتحوهم. ربي هذه، ايوا ها واحد حلو تشوف. Voilà هذاك ديما vérifier ال clé à choc، بلاصي مليح، بلاصي مليح clé à choc تاعك، دخل مليح clé à choc. Voilà ها شوف هنا كيفاش الباقا خرجت بلاصتها. هذه خدمين لها باغ يا سي مراد، الله يعلم ما. Bon معليش، c'est pas méchant. هاي عاود رد الباطا تاعك parce que راهي تفويتي de partout من هنايا. هذا وقيلا عنده joint ثاني تاع ال guide-béti، وقيلا راه يرمي له زيت. Bon ماشي مشكلة، اقلبها تشوف، اقلبها هكذاك، اقلبها. Bon بعد تشوف clé à choc راهي طاحت داخل الزيت، ما تحطش clé à choc داخل الزيت. دورها ليك هكا، دورها ليك، دورها ليك هكا. هيا على بركة الله. ها هذا دركا، ها ايوا شوف، شوف السي مراد، شوف راك تشوف السي مراد، شفت رانا على المباشر. راه اغزر سنة تشوف سي قبل. الله اكبر، الله اكبر. Bon الحمد لله طاح لنا التليفون وربي ستر. المهم شوف خويا مراد، شوف bon كنت نوري لك في البولون مديسيري، شوف ها مديسيري. وهذا شوف هذا ماهمش مفرينين مليح، هادو les boulons كي نخدمو لازم يتفريناو مليح. شوف الكاليكات وين راهم طايرين لك، شوف هادو راهم داخل الباطا طايحين. هذه وحده، هذه زوج، وهذه ثلاثة. راك تشوف اوزر السي مراد خويا باش تعرف. Bon خلاص دوك هادو طارو، خلينا حل تشوف les écrous، حل نردو التليفون في بلاصتو. هيا حل بال trente، حل بال trente، ردو التليفون في بلاصتو هكذا خويا، ونحلو ونشوفو نقلبو ال cinquième الا تسكانتا ولا ما تسكانتاش. ان شاء الله ما يكونش تسكانتا برك. Voilà حل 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 نح، احبس احبس خلاص احبس. عطينا تشوف ال dix. هادو بولونات ما كانوش كاع مفرينين مراد، على هذيك اللي cinquième ان شاء الله ما تكونش تكسرت برك الداخل. شوف هنا déjà ال rondelle Grover ما فيهاش شوف ها من الصوالح اللي قلت لكم. الفيات، فيات عندها ماليها. Bon اصبر شوف، اصبر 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 شوف دقيقة. سكنتيت ال baladeur شوية يا سي مراد، خلصنا شوف ال baladeur شوية سكنتيتو، ان شاء الله ما يكونش مكسر. هاي وعلاك تشوف فيهم هذيك فاش تعوجوا، شوف شوف فاش تعوجوا، شوف شفتهم ال rondelle. Bon معليش عطينا تشوف هذا مكسر منه ولا تشوف ولا مكسر؟ شنو؟ لا لا الزوز، لا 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 الزوز ضرب فيه، ماهوش مكسر، مازال pignon يبان ça va ان شاء الله، واقيلا فيها خير ان شاء الله خويا مراد. عطينا تشوف هذا، نحيو هذيا. إيه دوكا تخدم ولا تهضر مع الناس في التليفون ولا هذه؟ ها كنت حاضر معايا خويا مراد وشفت التليفون باللي ما حبش يحبس. Bon دقيقة دقيقة، دير pause، دير pause، خليني نهضر مع السيد. ها شوف سي مراد واش كنت نوري لك قبل ما تروح. شوف في ثلاثة طايرين لهم البيات، تشوف فيهم ها في ثلاثة هادو يجون. اجبد شو البيات، اجبد ها تشوف، قلت لك هذا البيات يجيو هنا. او معليش c'est pas méchant هما، بصح ها زيد الثالثة، زيد حوس الثالثة. لا عطيتني عطيتني ثلاثة خلاص هي صح، حطهم تشوف. خلينا منهم. جيب ال pince circlips ونحينا هادو، نحي les circlips هادو. العب خفيف، العب خفيف. اسن، لا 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 لا، يخرجوا منا هادو. اسن شوف، اسن. عرفت شو هذاك؟ خاش هادو يا لو كان ما اسن ماشي هذا. انت باش تجبد لنا ال pince circlips الشباب الكبير اللي واقف. هاي طلع. كاش كيف طلع؟ ها هو كيف ما كاش كيف طلع. ها خلاص تربح تربح. Bon décrocher لنا، تشوف la cloche، تشوف شوية. اصبر شوف، اصبر شوف. Bon هيا طلع تشوف. احنا التليفون مقبلات والله غير ربي. اصبر. اصبر شوف، اصبر شوف دقيقة. روح. Voilà اصبر شوف، اصبر شوف، اصبر شوفوا هذا. هاي كحلة سي مراد، هاي كحلة لداخل. Bon معليش، عطينا تشوف، عطا تشوف جهة la douille تاع 10. عطيني نشوف ال pince. ايوا Bon القالية راهي هنا، اثبت عليها، انا حطيتها هنا في الكاميرا صح. ها ça va رحمة ربي ما مش مخسرين والله. غير هذوك هما اللي كنت خايف منهم انايا، خايف من les fourchettes. ربي شا تشوف هكذا، شا تشوف هكذا، هذا شوف، هذا شوف. سي مراد première كانت تكراكي لك ولا كيفاش حكايتها؟ ها؟ هاي تفريني à peine parce que الباكا وراهي. Bon خلي نقلبوهم معليش، نديمونطيهم في غرفنا ونقلبوهم ونشوفو واش كاين. قال لك ال deuxième راه عنده حس في ال deuxième. شوف قال l'axe نتكل. ماشي نتكل l'axe، لا لا، هذا ال boulon كي ديسيرالو تاع ال cinquième طلع له ال système. معليش نديمونطيهم في la presse ونشوفهم. هيا نحي la couronne، نحي تشوف la couronne، ارفد لنا تشوف الباطه هذه، نحي la couronne، نحي la couronne صح. نحلو ال roulement نحطوها بجيه. عطينا تشوف كير نحيو هذا القاليات. هذه وحده، هذه زوج. هذه رفد تشوف la cloche هذه، ديها لل nettoyage، ديها تشوف من هيك، رفدها تشوف. انا شفنا واش كاين. راك فهمت السي مراد واش صرا لك؟ هذا كي ديسيرا لك l'écrou، شوف. شو ال système ولا كاع يطلع ويهبط. دوك هنا ما نعرف واش دار dégât، لازم نديمونطيهم ونقلبهم ونشوف واش دار dégât لداخل. هذه في troisième quatrième باش تعرف à peu près. Bon خاوتي، هنا ديمونطيناها، دوك بقى لنا نفيريفيو في غرضنا ها فيها ذكر تاعها، فيها ها boîte هي مليحة لداخل، تبان boîte شابه، بصح لا دوك كي ديسيري لك هكا boulon قادر يدير dégât، ما تقدرش تعرف واش كاين. راك تشوف هذا دوك ال sélecteur مش عارف الا نتكل داخل ولا واش راه، خاص كان يفور شغل اللي فيه ال jeu troisième quatrième غو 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 غو، مانيش عارف. دوك à savoir roulement لداخل بالك ماتوا، بالك مانيش عارف، نقلبوهم بشوية ونشوف هكذا خاوتي. Bon على بركة الله نوقفوا الفيديو، la vérification تاع البياسات، ال diagnostic راكم تشوفوه ان شاء الله في المونتاج، نوريكم واش صبنا خاسر فيها هكذا خاوتي. خاص دوك ما نقدروش نديرو فيديو فيه نهار. السلام عليكم وبارك الله فيكم، وان شاء الله ادعوا لنا ربي يوفقنا ان شاء الله باش نخدموا ال boîte هذه تاع خونا مراد الطاكسير باش يروح يخدم على روحه، وربي يسهل ان شاء الله.